باهي صحيتوا الناس، كل واحد يبقى في مكانه باش نبداو اللعبة حاليا. شوف الكره هذه، لا ابقى في مكانك، اللعبة هيك. شوف ابقى في مكانك، اللعبة هيك لو سمحت. اسمع، اللعبة كما راهي تو، باش يخرج واحد من القائد محمد هذا المنشط باش يجري وراكم، ما تتلفتوش كدا حاله خلاص. ها باش يجري وراكم، اللي باش يحط وراه الكره يهز الكره ويجري وراه، اذا كان مشوا بيها يخرج محمد من اللعبة. هكا اسمع فيا من غير ما يحدث حد. هاو باش يعملوا تجربه. محفوظ، ايوه كان محفوظ، تاخذ الكره وتجري وتحطها بعدك الدور، تحطها قدام ورا محمد، محمد يقوم ياخذ الكره ويجري وراء محفوظ. وقت اذا كان مشوا بها الكره محفوظ، اذا كان محمد مثل محفوظ بالكرة يخرج من اللعبة وتتواصل اللعبة من جديد. فهمنا؟ ردوا بالكم منه حاليا يظل يتخلق مثلا. شفنا يجري وراه يجري وراه يجري وراه يجري وراه يجري وراه. ما تنسوش هذا، ما تنسوش ما تنسوش هذا. ها يا حد شلاكه قطعتها له يا اخوي عليه. اسمع بس فقط تكتيكيا ما شوفوا الاولاد تكتيكيا ما يدفعوش راهو، فقط يمسوا دابا، يمسوا فقط بالكرة كي يعرف.